على ماذا؟ تحتوي على الخضار اللي كلنا شو لحم بس. انا قلت لهم انتم بتحطوا البيتكون يا الخضروات. برافو عليك. شو بتحبوا؟ ايه بتحطوا الخضره البيتكون. برافو عليك، بس كتروا اللحمه شوي، حسها قليله. بسم الله عليك، شو قليله؟ والله حسها، لانه انا ما باكل خبز حبيبي، اعتمد اللحم مع الخضار، عرفتي؟ يعني اقل شيء بدي 250 جرام لحم بعد الاستواء. هي كلها لك، شوف كلها لقلي، لا تحطي معها جبنه معناتها. ما انا عملتها كمان جبنه. لا تحطي لي جبنه، بتصير ثقيله لانه بتحتوي على الزيوت المدرجه. الزيوت المدرجه فيها. ما بدك جبنه؟ لا ما بدي. لا تلحق علي، انا اللي حاسبت لك حساب بدي احط لك اياها مع جبنه، عملت لك صينيه بالذات. لا هلا هي كثيره، هي مو يا طخ يا كسور مخه الفكره. هلا هي تعتبر وجبتين انا بالنسبه لي. هلا انت شو احتاج كلها، انا بحط لك شويه جبنه على وجهك. طيب حطي جبنه يلا، معلش كرمالك راح اكل مدرج. هاي وحده ليه وحده لبابا. مدهرجه زيوت مدهرجه زيوت مدهرج مو مزبوط ولا؟ ما عاد. وينه جوزك الغني؟ شطح عم ضل جوا عم يعد المصاري، ما علي عم يعد الغله، عم يعد. طب شلون عم يدخلون على البيت ولا عم ينسق مع حدا؟ ما عم بلقطوه. يلا خير. لشو هاد؟ طيب مشان اللحمو شبك رفعتي حواجبك حبيبي، بسم الله عليكي. شو بك حبيبي؟ مع انه بحب الرفعات انت بس عليك انه العظمه تخوف احيانا. يا عمري انت عليك تاكل. بدك اياه ناشفين، ما فهمت. طيب خلص اللي بدك اياه، ما عندي مشكله. هذا شويه صوص، عرفت؟ خلص صوص صوصي مثل ما بدك. حاضر صوصي خلص اللي بدك اياه عندي. يلا حبيباتي يلا. يعني هلا بعد ساعه بناكل، بفهم منكم. طيب بدك تطلع تنام؟ لا شبعان نوم، ما بدي انام، عم ظبط الروتيني. عرفتي لك السهر عم يروح لي البكتيريا النافعه وبيرفع لي البكتيريا الضاره. شو بيصير؟ تشرب عصير. شو بيصير هون؟ يجيك الانتفاخ، بدك ترتاح من اكثرنا ما عنده كرش، بس من السهر ما في، المعده بتشتغل بالليل بتحرق بالهي، تسبب الانتفاخ. من السهر عم تروح البكتيريا النافعه، ترتفع الضاره، بتولد الانتفاخ. والله العظيم ما عم بمزح معك، انا عم بحكيكم علميا. يوم من النام ساعة وحدة. انا عم بطلع الساعه 1 والله عم يرن الجرس عندي. انا الساعه 1 راح اوزع لكم البيجامات لكلكم. بس البيجامات. تعالوا يا جماعه. اوزع لكم البيجامات. شوفي شو بدك مني؟ يا عمي لا بحبك تشيل على الطبخه كلها. سمعتي؟ لا تقولي لو انا بدالة بضربك بطانه بفنشك، لا تيجي تقولي لي لو انت جوله بالشوبك وما ادري بشو. ليش؟ سمعتي؟ مين اللي حكى؟ هي. يلا ها. يعني خففت بس البندوره عشان ما تكون كثيره تعمل لك حموضه يا عمري. حبيبتي ايه؟ يا عمري. Thank you sir. How are you? إيه الحمد لله. جايين هلا بعد نص ساعة ربع ساعة بدي يحمموا الكلب لابن الكلب روكسي. بجيب السيارة برا بحمموه، خليه يحمموه. ايوه بسم الله. حطيتي شي ملح؟ نعم. لسه ملح اللحمه والخضره كلها. ما بده ملح او رشه بسيطه، عرفتي؟ حاج على اساس ما بدك تكتري، خربتي بيتي. لسه ما حطيت للثاني. ما كترتي هونيك يا حياتي، كترتي حسيتك. ما كترت. ارجعي حطي، خلطي ما كترت عشان يكون فيها صوص ما تكون ناشفه. استغفر الله العظيم. حطوا بس حاجتكم. انت تطبخ جنبها. بدك تعملوا جنبها رز. هي انا ايه هلا باكل لي شويه كربوهيدرات. هلا في بطاطا فيها مثل الرز، فيها كربوهيدرات. يا اخي انت لا حبيبي، انت ليش حاسب حسابك بس انت بدك تاكل بالبيت؟ نحن بناكل، نحن ما بنسمع، نحن بناكل رز بناكل بالبيت. خلص اللي بدكم يا، ما عندي مشكله، انا عم بحكي معكم مشان صحتكم، مشان الصحه تضلها مطرحها. لك الله يخلي صحتك. مو هي قالت لي ادخل على المطبخ؟ هي اللي قالت. انا دخلت شيء، انا كنت طالع مزبوط. بسم الله. بسم الله. يلا لك الله يسلم لي هالايدين يا رب. طلعت لي صوتي الشتوي. الجيران بسمعوا صوتك. يلا بس بدها بدها بحس هي بدها. لانه عم تقولوا بدكم هاي. طب ليش هيك حطوها بالفرن؟ حطوها كنتوا على الغاز تغلي وارجعي فضيها حطيها بالفرن. والله؟ ايه فضيها بالهاي عم تحط. طيب مثل ما بدك. بدي اكشفه بس مو هلا. حاج تحطي دبس بندوره، الله يرحم اهلك حشرتك. لا حبيبي خلص. الله يسلم ايديكم يا عيني عليك. ونحطهم بالفرن. يلا حبيباتي يلا. لا عمل فيه
لو ليش ما حكيتوا لي كنت جبت لكم فطر اسمر.